أهلا. معانا مجموعتين، المجموعة الأولى الحجر الأورنج، المجموعة التانية الحجر التركواز. حط شخص في بالك أيا كان برجه، يلا بينا ناخد رسايل منه، عايز يقولك ايه في الوقت الحالي. يلا بينا كده نشوف طاقتك. اللي اختار الحجر الأورنج، طاقتك ايه في الوقت الحالي؟ اللي اختار الحجر الأورنج، طاقتك ايه في الوقت الحالي؟ اكتب في الكومنتات استقبل الطاقة عشان القراءة تنطبق معاك. لو مش عامل متابعة اعمل متابعة عشان الفيديوهات توصلك، لايك واشتراك. يلا بينا كده. طاقتك ايه في الوقت الحالي؟ طاقتك بتقول ان انت يعني بتحاول تخرج من حاجات قديمة، بتحاول تبعد على قد ما تقدر، بتحاول تركز في مستقبلك، عندك امل وطاقة ايجابية وتحفيز على ان المستقبل ان شاء الله هيكون كويس. شايفاك يعني اتعرضت لخذلان من حد كنت بتثق فيه، وده خلاك في وضع حذر ومبتثقش في اي حد من اللي حواليك. ممكن بقيت بتخاف انك تتعرض للي تعرضت له في الماضي، لانك اتعلمت درس من اللي حصل لك. شايفة طاقتك يعني انت ما عندكش، يعني خلينا نكون صراحة، ما عندكش طاقة انك تبدأ من جديد او ترتبط بحد من جديد، ولكن بتحاول تدي لنفسك يعني ايه طاقة ايجابية، تدي لنفسك دفعة امل، تحاول تخرج من طاقة العزلة علشان تحقق حلمك في ان انت تتجوز او تستقر وتكون سعيد. بتقول مش هي دي النهاية اللي انا عايزها ولسه ما وصلتش لحلمك، فبتقول ما ينفعش استسلم في نص الطريق، لازم افضل اسعى لحد ما اوصل. بتحاول تخرج نفسك من حالة الاكتئاب او العزلة بان انت تخرج كتير او تتحرك. الفترة دي ممكن تفكر تسافر، تغير جو، تاخد عطلة في نهاية الاسبوع تستجم فيها. شايفاك متحمس. ممكن شايفة ان في علاقة انت خرجت فيها مشاعر قوية جدا من انجذاب وحب واحساس بالسعادة، ولكن ممكن العلاقة دي مش موجودة في الوقت الحالي، فانت مش حاسس بنفس طاقة الشغف والسعادة اللي كنت بتبقى موجود فيها في العلاقة دي. حياتك في الفترة دي عادية وهادية شوية، مش فيها السعادة الاكستريم او السعادة الاوفر، بسبب ان ممكن انت في الوقت الحالي مش مرتبط او سنجل وحيد. شايفاك شخصيتك حد حكيم، حد واعي، حد مر بتجارب كتير في الحياة خليته يعني على قدر كافي من الوعي. بالذات قصة حبك دي علمتك دروس كتير قوي، وانت عايز تحتفظ بالدروس دي في حياتك الجاية عشان تكمل بيها. شايفاك يعني عندك امل ممكن في رجوع الشخص ده ليك، وانت ممكن عايش بالامل ده. طيب خلينا كده نشوف طاقة الحبيب. طاقة الحبيب والله انا شايفة طاقة الحبيب بتقول ان هو حد يعني بيعلمك درس من خلال التجاهل او البعد، عايز يحسسك انه انا مبتعد عنك يعني عشان يا تعمل اللي في دماغي يا خلاص. ممكن في عز انبساطكم مع بعض اتجاهلك من غير سبب، اعيشك حالة حرمان، حالة فقد. شايفاه يعني زي ما يكون ان هو
بيحاول يوصلك ان انت شايف السعادة اللي انت فيها دي، انا لو سبتك مش هتبقى سعيد، انا هعيشك حالة من البؤس والفقد العاطفي، الحرمان، انه بيحرمك من وجوده في حياتك، عشان يعرفك ان حياتك يعني من غيره مش هتبقى سعيدة. الشخص ده يعني شاف ان هو سبب سعادتك وانك بتبقى مبسوط جدا معاه، فعايز يوريك طيب شوف بقى يعني انت سعيد قد ايه وانا موجود، طيب لما انسحب شوف بقى وريني هتتبسط ازاي، وريني هتعيش حياتك ازاي. شايفة يعني طاقته. الشخص ده بيشوف ان انت حد حنين قوي، وحد عندك مشاعر فياضة، وحد رومانسي قوي، وحد كنت بتهتم بيه جدا. للبعض ممكن الشخص ده يسيبك يعني عشان طرف تالت او عشان اهله، في هنا طرف تالت كان السبب ان هو يبعد عنك. ممكن لو الشخص ده متزوج فهو بعد عنك عشان زوجته واطفاله ممكن، وللبعض ممكن الطرف التالت ده يكون عندك انت، فالشخص ده برضه مضطرب بسبب كده. شايفة يعني وللبعض ممكن يكون في تدخلات ممكن من أصدقائك انت في العلاقة، أو ممكن من محيط الشخص ده. المهم ان في طاقة طرف تالت برضو مأثرة على العلاقة ومخليه الشخص ده يبتعد. شايفة الشخص ده يعني غامض ومختفي في الوقت الحالي، ومش راضي يعرفك أي حاجة عن أخباره، شايفاه بيقسى عليك وبيتقل عليك جدا. شايفاه يعني مضحي بالعلاقة في الوقت الحالي. هيك نشوف رسائل منه ومشاعره. مشاعره ايه ليك في الوقت الحالي؟ طيب مشاعر الشخص ده اتجاهك ايه في الوقت الحالي؟ والله انا شايفة ان الشخص ده يعني ممكن اندفع عليك فترة طويلة وحسسك قد ايه انت مهم بالكلام، كنتوا بتواصلوا كتير او كان بيبعتلك مسجات كتير وكنتوا سعداء مع بعض ومبسوطين. فالشخص ده يعني زي ما تقول ان هو بيحاول يعوض الفترة اللي كان بيكلمك فيها كتير وبيبعتلك رسائل كتير، يعني بان هو يبعد. شايفاه يعني عايز يعمل توازن لانه حاسس انه مدلوق عليك جدا، وانه بيحبك قوي، وانه سعيد معاك، وخاف انه يعني تبقى انت اللي ملكته. شايفه الشخص ده متمسك بيك بس بيحب الحرية، ما بيحبش انه يتعلق بحد او يبقى مدلوق على حد جدا، او يعني يبقى طول النهار بيبعت رسائل لحد ومتعلق بيه. فشايفه الشخص ده ممكن مشاعره هو مفتقدك جدا، ولكن عايز يحس بالحرية او انه مش موجود في علاقة. شايفاه برضو عايز يعرفك قد ايه غيابه بيفرق وقد ايه غيابه مهم، عايز يشوف انت متمسك بيه برضو ولا لا. وشايفاه يعني الى حد ما حد كتوم وعنيد شوية، انه متحفظ على مشاعره، مش بيبادر كتير او مش بيتكلم كتير، عايز يحتفظ بطاقته لنفسه يعني بدل ما يديهالك. طيب خلينا نشوف رسائل منه، رسائل من الشخص ده. والله هو رسائله بيقولك انا بخاف كتير لان انت دايما حواليك معجبين كتير وفي ناس كتير بتبص عليك ومعجبة بيك، انا خايف اكون مش كفاية بالنسبة لك، وده اللي بيخليني اتصرف بالطريقة دي لان ما عنديش ثقة في نفسي. بيقولك انا يعني بحاول اشتت نفسي كتير، ابذل مجهود كبير عشان ما افكرش فيك، ولكن بلاقي دايما خيالي بيسرح فيك على طول. شايفة يعني بيقولك كمان انه حاسس منك ان انت رفضه او هو مش كفاية بالنسبة لك، او انت مش معجب بيه كفاية.
حاسس انه مش عارف يرضيك في الفترة الأخيرة، وانه اي حاجة بيعملها لك برضو مش بتتصالح او بتبقى زعلان منه. فالشخص ده بيقولك انا يعني بقيت عايش طول النهار في احلام اليقظة، حتى وانا في الشغل ببقى سرحان وقاعد افكر فيك. انا بقيم كل حاجة حصلت في العلاقة، انا طول الوقت بحاول احسسك ان انا عندي طرف تالت او اني بخونك عشان تهتم بيا اكتر او تحس اني مرغوب، بس انا في الحقيقة مش حواليا يعني حد غيرك. طيب خليني كده اشوف مشاعره اتجاهك ورسايل اكتر منه. والله الشخص ده بيقولك ان هو بيحبك حب لا مشروط، وانه حبك من اول نظرة، ولكن ممكن الشخص ده يعني on و off او العلاقة مفيهاش استقرار، ويعني شايفاه لما انت بدأت تشك فيه وتطلب منه الوضوح، الشخص ده يتعمد انه يتقل اكتر واكتر وانه ما يوضحلكش اي حاجة. لما الاقيك بتتعامل معاه بجدية وعايز منه استقرار في العلاقة، يعني هرب من ده، هو مش عايزك تتشرط عليه او تحط له شروط، عايز يتعامل بحرية وعشوائية واللي عايزه هو يعمله وانت ما تعترضش يعني. فشايفاه بيعاقبك بالبعد ممكن. خلينا كده ناخد رسايل منه، رسايل من حبيبك، رسايل من حبيبك. الشخص ده بيقولك انا حاسس ان في كيمياء كبيرة ما بيني وما بينك، وانا اول مرة اتشد لحد بالطريقة دي. بيقولك انا حاسس ان العلاقة دي تستحق الانتظار، وتستحق ان انا استشفي من المشاكل اللي عندي. كان الشخص ده عنده مشاكل من الأسرة، وممكن يكون تربيته كانت كده، يعني ان هو كان حد مش بيخاف من التعلق، بيخاف انه يفقد الشخص، عنده جرح الهجر او بيخاف ان حد يسيبه، فكان بيسيب هو قبل ما يتساب، فما عندوش ثقة في نفسه. عنده مشاكل في التحكم ممكن، وده بسبب تربيته او تنشئته. فبيقولك السنة انا عندي استشفاء من المشاكل دي. بيقولك انا عايزك تثق فيا من مرة تانية، وعندي هنا كارت reconciliation، مصالحة، في صلح بينك وبين الشخص ده. لك شخص من الماضي قادم لمصالحتك، الشخص ده هيتخلص من المشاكل اللي عنده، سواء مشاكل أسرية أو مشاكل بتتحكم فيه. لو هو عنده طرف تالت فممكن الزوجة أو كده مسبباله مشاكل، ممكن يحاول يخلص المشاكل دي وعلى طول هيكلمك. لو الشخص ده مش متزوج فقلنا دي مشاكل تخص ان هو تربيته، ممكن انه متربي غلط، انه يتحكم في الاخرين، وانه يعني اذيهم قبل ما يأذوك، سيبهم قبل ما يسوء، فتربيته غلط. لكن مشاعره وحاسس بكمية اتجاهك وعايز يصالحك. رسايل من الشخص ده، عايز يقولك ايه؟ يقولك انا بعيد تشغيل محادثاتنا مرارا وتكرارا، احنا كنا بحاجة ان احنا نبعد عن بعض شوية. انا حاسس اني فقدت نفسي لفترة لما خسرتك، انا بحاول اشغل نفسي كتير عشان انساك، لكن انا فاكر كل تفاصيل علاقتنا بالتفصيل. انا خايف اتصل بيك او اتواصل معاك في الوقت الحالي، انا اختبئ خلف الاشياء المادية، بس انا منجذب جدا ليك، انا منتظر اشارة منك عشان ارجع. متديروش اشارة، ده خسارة فيه. طيب خلينا ناخد رسايل.
والله الشخص ده بيحس ان انت انسان موهوب قوي وعندك مواهب كتير. ممكن العلاقة دي بدأت كصداقة وتحولت لحب. الشخص ده وقع في حبك، هو كان ممكن داخل العلاقة ممكن ناوي صداقة او مش ناوي حاجة عميقة، ولكن انت وقعته في حبك بسبب موهبتك، ممكن انك بتعرف تعبر عن مشاعرك، حد حساس قوي، حد مبدع، فالحاجات دي كلها وقعته في الحب وما كانش ممكن مستعد لده. شايفة انه العلاقة اصبحت عبء عليك، وسببت لك قلق كبير، والشخص ده يعني ممكن من كتر حبه فيك ما كانش عارف يركز في شغله، ما كانش عارف يركز في حياته، فممكن بعد عشان كده انه حبك ليه خطفه كده العالم رومانسي ومخليه هيمان ومش مركز في شغله او المسؤوليات اللي عليه، فممكن طفش من العلاقة عشان قوة المشاعر اللي فيها، انه حس انا مش مركز في حاجة ولا مركز في مستقبلي ومركز في الحب بس، طيب ومستقبلي؟ وده ممكن سبب لك انت قلق وما قدرتش انك تستحمل العلاقة وهي بالشكل ده وما فيهاش وضوح، كأنه بيحاول يتحرر منك او يفك تعلق مش اكتر ولا اقل. طيب خلينا ناخد رسائل اكتر. بيقولك ممكن اكون ما كنتش افضل حد ليك، لكن انا حابب ارجع في وقت اكون اتغيرت فيه. بيقولك الحياة المادية دخلت ما بينا وفرقتنا. بيقولك انا راجع لكن انا عندي مشاكل كتير في العائلة ومش عارف هقدر ارجع امتى. بيقولك اهلي رافضين علاقتنا بس هحاول اقنعهم انا بحبك. للبعض الشخص ده لو عنده طرف تالت فبيقولك انا يعني عندي طرف تالت وهي طرف ثابت مش قادرة اسيبها، مش هنكر اني حبيتك. والشخص ده لو عنده طرف تالت فبيقولك انا يعني مش بنكر اني حبيتك بس في حياتي طرف مش هقدر ابعد عنه لاسباب عائلية برضه. فلو الشخص ده عنده طرف تالت ممكن مش عارف يتخلص من الطرف التالت. طيب امتى الشخص ده هيرجع؟ امتى الشخص ده هيرجع؟ طيب انا شايفة للبعض ان الشخص ده هيكون له رجوع قريب خلال الاسبوع القادم. ده يعني لنسبة بسيطة منكم، وللبعض هيكون خلال شهر بإذن الله. يعني ممكن لو انتوا ما بتطولوش خلال شهر من وقت سماعك للقراءة، لكن لو انتوا بتطولوا فممكن البعض يوصل لشهر ديسمبر وواحد كمان في نهاية السنة وبدايتها. طيب ما ننساش نكتب استقبل الطاقة عشان القراءة تنطبق معاكم واقتراحكم للفيديو الجاي، وخلوا بالكم ان انتوا يعني وقعتوا الفيديوهات بسبب قلة التفاعل بتاعكم، وده مش هيشجعني ان انا انشر ليكم ولا استمر معاكم. انتوا مقصرين جدا جدا في اللايك، من لم يشكر العباد لم يشكر الله. طيب خلينا كده نشوف اللي اختار الحجر التركواز. اللي اختار الحجر التركواز، خلينا كده نشوف رسائل من حبيبك ايا كان برجه. هنشوف الاول طاقتك. طاقتك ايه في الوقت الحالي؟ طاقتك ايه في الوقت الحالي؟ طاقتك بتقول ان انت يعني
حزين جدا وشايف ان انت اتضحك عليك او اتعرضت لاستغلال ممكن، حاسس ان في حد استغلك كذب عليك، انت زعلان قوي انك وثقت في الشخص الغلط وحطيت ثقتك في الشخص الغلط. والله طاقتك بتقول ان انت يعني بتعشق حد جدا ومنتظر الشخص ده يعني يوازن العلاقة او ياخد خطوات جادة، لو هو مختفي منتظر ان هو يظهر. ومش بس كده، انت يعني بتدور ممكن على شراكة او انك تستقر مع الشخص ده على طول، ان العلاقة تبقى يعني فيها جواز، استقرار، التزام. لو العلاقة سرية ان هي تظهر للنور او العلن. شايفة لو انتوا منفصلين فانت منتظر الشخص ده يظهر ويكلمك. شايفة طاقتك برضو بتحاول او بتفكر في مستقبلك، شغلك، عايز يعني بتفكر في انك تشتغل لو انت ما بتشتغلش، ولو بتشتغل فبتفكر في افكار جديدة تزود دخلك ورزقك ممكن. شايفاك بتحاول تتبع احساسك او حد يعني احساسك صادق دايما وبيرشدك، فانت بتحاول انه تمشي ورا شغفك او احساسك عشان يوصلك للاستقرار او النجاح المادي او العلاقة يعني اللي هترتاح معاها او شريك حياتك. لازم شريك حياتك اللي هترتبط بيه تكون انت حاسه او احساسك متفق عليه داخليا، ما تقدرش تعمل حاجة عكس احساسك. انت ممكن بتمشي دايما بارشاد داخلي، الهام داخلي، فانت حاسس ان هيبقى في حاجة ما بينك وما بين الشخص ده كجواز او التزام، حتى لو انتوا مش مع بعض بس انت حاسس ان الشخص ده ممكن يبقى نصيبك او انكوا تتجوزوا، احساسك بيقولك كده. طيب خليني كده اشوف يعني طاقة حبيبك ايه. طاقة حبيبك ايه؟ طاقة حبيبك ايه في الوقت الحالي؟ طيب طاقة حبيبك، والله انا شايفة ان حبيبك ممكن للبعض يكون متعرض لطاقة سحر، للبعض الاخر ممكن يعني مأذي جدا في شغله في رزقه، وضعه المالي مش احسن حاجة، مشاكل كتير بتظهر له في شغله. شايفاه يعني بيحاول ما يستسلمش للظروف الصعبة دي، بيحاول انه يخرج من طاقة الألم ويعمل حاجة لنفسه، بيحاول يدي لنفسه طموح وأمل، بس هو تعبان جدا جسديا كمان، ممكن يكون مريض أو تعبان ومع ذلك بيروح شغله أو كده. شايفة كمان طاقة حبيبك ممكن يكون الشخص ده يعني شايفك قد ايه انت جميل، واللي لفته ليك هو جمالك او شكلك الخارجي، معجب بيك جدا، عنده طاقة انجذاب، طاقة اعجاب بشكلك ممكن او انبهار بشكلك. ممكن البعض يكون الشخص ده اوريدي متجوز يعني، بس ده النسبة قليلة جدا يعني انا شايفة الاغلبية الشخص ده ممكن صغير في السن يكون مش مرتبط. شايفة الشخص ده يعني طموح جدا وما بيهزرش في الشغل، حتى لو تعبان هيشتغل، عنده طموح، عايز يوصل. ممكن وضعه المالي هو ممكن لسه يكون بيبتدئ ولكن
عايز يبقى غني، عايز يبقى مليونير، بيشتغل لحد الموت، عايز يبقى يعني حاجة، بيكافح جدا في الحياة وعايز ينجح وعنده طموح. طاقته برضو بتقول انه بيحبك ومعجب بيك جدا. مش خلينا كده نشوف مشاعره ورسائل منه. مشاعر الشخص ده اتجاهك ايه؟ مشاعر الشخص ده اتجاهك ايه في الوقت الحالي؟ والله هو الشخص ده شايفك ان انت حد عنيد قوي، وشايفك زعلان منه، وشايفك ان انت ممكن اغنى منه في الوضع المالي، او ممكن هو اصلا بيشتغل ويكافح عشان يبقى في نفس مستواك عشان يعرف يرتبط بيك او يتجوزك. ممكن كمان تكون انت حد غني مستقل جميل اوي شيك جدا، هادي طموح، بتحب تقعد لوحدك. الشخص ده يعني شايفك حاجة كده، يعني ايه، مش شبه حد، وشايف انه لو جاب منك اطفال هيبقى شكلهم جميل زيك. شايف كمان ان انت يعني مش يعني حاطط حواجز قوية ما بينك وما بينه، رافض ان هو يتعدى حدودك الشخصية، عنيد جدا، شخص عندك ارادة انت كمان وقوي. شايفة كمان يعني بتحبه حساس ورومانسي، مشاعر تجاه الشخص ده بيحبك، وشايفة حبك ليه بيديه طاقة انه يتحرك او يشتغل او يعمل حاجة. شايفة كمان ان الشخص ده عايزك تسامحه لو هو زعلك او كسرلك قلبك قبل كده. الشخص ده شايفك ان انت يعني حد مستمتع بعزوبيتك، مش بتطارد الزواج او بتجري ورا حد، لا انت حد مستمتع بحياتك زي ما هي، حد مستقل قوي وشايف نفسك، مركز على مستقبلك، مستمتع بعزوبيتك، ما عندكش يعني عندك اكتفاء ذاتي وحب للذات وتقدير لنفسك، حد متسامح جدا وطيب وهادي، حد برضو متوازن في حياته. شايفك ممكن يعني قلبك يعني مش مسامحه، ممكن زعلان منه قوي. خلينا ناخد لك رسائل منه، الشخص ده بيحبك جدا. خلينا كده نشوف رسائل منه. رسائل من حبيبك. ايا كان برضو رسائل من حبيبك. عايز يقولك ايه؟ والله الشخص ده عايز يقولك ايه، بيقولك ان هو بيشتغل ويتعب علشانك وعشان يقدر يوفر لك الحياة اللي انت يعني بتتمناها. شايفاه كمان بيقولك انه تعبان جدا في بعضك ومضغوط قوي، يقولك انا معجب بيك جدا وعندي طاقة انجذاب جسدي قوية، احيانا طاقة الانجذاب الجسدي دي بتتعبني جدا. بيقولك احنا يعني حتى لو انفصالنا طول او طولنا في مدة الانفصال، في الاخر هنرجع لان احنا ملناش غير بعض. انا بحبك جدا وشايفك نص التاني، انا بعشقك. الشخص ده بيقولك انا عارف قيمتك كويس قوي، مفيش داعي ان انت تحس بالألم كده او تتكسر او قلبك يتوجع، ما تخلكش عنيد وما تطولش في زعلك لاني بحبك، وما تصدقش حقيقة غير اني بحبك. بيقولك انا بشتغل وببذل مجهود عشان اقدر اخطبك واتجوزك.
حبك ليا هو اللي بيديني دافع اني اشتغل او اكمل او اشوف حياتي. خلينا كده ناخد رسائل من الشخص ده. رسائل منه بيقول لك اتمنى اسحب الكلام اللي قلته لك، انا بحس بيك حتى واحنا بعاد عن بعض. انا اتعلمت دروس كتير قوي في العلاقة دي. انا عارف ان انا بوظت كل حاجة ما بيني وما بينك، لكن احنا هنكون مع بعض مرة تانية. انا سبتك قبل ما تسيبني. انا حاسس ان انت سبتني ورا ظهرك ومشيت. اتمنى ان انت تسامحني في يوم من الايام. بيقولك احبك بدون قيود او شروط. مش عايز منك مصلحة ولا عايز اي حاجة، بس بيحبك، مش في يعني ما عندوش استغلال. طيب خلينا ناخد رسائل اكتر. الشخص ده عايز يقولك ايه؟ رسائل اكتر من الشخص ده عايز يقولك ايه؟ بيقولك انا راجع، بس انا عندي مشاكل ومش عارفة تخلص امتى. بيقولك انا حبيتك قوي بس مش قادر انسى كلامك وقت خلافنا، وده اللي منعني اني ارجع. عمري ما تخيلت انك تتخلى عن علاقتنا وتزهق. عندي مشاكل كتير ومش كتير هقدر اكمل في اي علاقة عاطفية حاليا. بيقولك انت السبب اللي احنا وصلنا ليه، قلة ثقتك فيا تعبتني. طيب رسائل اكتر من الشخص ده. يقولك انت توأم روحي، انا نفسي اعبر لك عن حبي ومشاعري اتجاهك. انت يعني كنت مركز على العلامات الحمراء او الاشارات الحمراء او اغلاطي في العلاقة. سامح وتعلم الدرس وما تشيلش يعني حاول تنسى. بتشيل قوي انت، يعني لما في حاجة بتزعلك بتفضل فاكرها على طول. تحرر من حبيبك السابق، حرر نفسك من الألم او المشاعر السلبية او اللحظات السيئة اللي عشتها قبل الانفصال. ما تفضلش تفكر فيها، خد العبرة او تعلم الدرس. والله انا شايفة ان الشخص ده ممكن عايز يتجوزك، ولكن للبعض ممكن ان الشخص ده فيه عقبة ما بينكم اطفال، او ان الشخص ده متزوج فعايز يتبسط معاك او يفرح معاك. ولكن ممكن اللي خلاه يتراجع عن خطوة الزواج هو انه مش جاهز ماديا في الوقت الحالي، فبيحاول يشتغل ويجهز نفسه ماديا عشان يرتبط بيك. بيقولوا لك استشير صحابك عشان او احكي فضفض لصحابك عشان تقدر تنسى الذكريات دي. الشخص ده بيحبك حب بدون مقابل وعنده شغف وانجذاب قوي اتجاهك. طيب خلينا كده نشوف لو انتوا منفصلين الشخص ده هيرجع امتى. لو انتوا منفصلين الشخص ده هيرجع امتى؟ في سبتمبر للبعض. والله في ناس حتى المنفصلين لأكتر من سنة الشخص ده هيرجع أقرب ما انت متوقع. ممكن قبل نهاية السنة دي الشخص ده هيرجع في فصل الشتاء. طيب ممكن ناخد كارتين دول ليكم، انا مخدتهمش للمجموعة الأولى. هاخد لكم كروت من دي بس على شرط تحطوا لايك وتكتبوا استقبل الطاقة في الكومنتات. بيقولك الوقت هيقولك قد ايه انا بحبك. بيقولك
اقفل عينيك واسأل قلبك، هتعرف قد ايه انا بحبك وقد ايه انا كنت سعيد معاك. انتقاد بعضنا البعض مش هيؤدي الا للمزيد من المشاكل. حبني زي ما انا واقبلني بعيوبي. بيقولك حبك بيملاني بالنور والحياة والطاقة الإيجابية. كارت تالت، يلا ما تعيش في الدراما. انت حد حساس قوي ومش مش بتنسى النقد، مش بتنسى الكلام السيء. مشاعرك جياشة قوي وممكن حزين قوي، وحزنك ده بسبب المشاعر السلبية للشخص ده عمل. حاول تنسى الذكريات دي او تشاركها مع صديق عشان قلبك يعني ايه ما يتكسرش. تعرف تفرغ الطاقة السلبية. اكتب في ورقة لو مش هتحكي لحد، اكتب في ورقة واحرقها، ما تخزنش المشاعر دي وانسى بقى اللي فات عشان تعمل حاجة جديدة.